أهلا وسهلا فيكم ببيت اللبناني. بهالفيديو بدنا نشوف كيف بنعمل الكراب أو السلطعون، كيف بننظفه وبنسلقه. خلينا نحكي شوي عن الكراب لما بدنا نشتريه. أول شي بدي أتأكد إنه قشرته من برا قاسية مثل ما شايفين، وبدي أتأكد إنه كله كامل ومش ناقصه أي شي، لأنه كله هيدا فيه لحم وبيتاكل. وبتلاحظوا هيدا كأنه رسمة اللي عبطنه بتفرجينا انه هو ذكر. عادة كل الأناتا بردون على البحر. الرسمة اللي على بطنها للأنتاية بيجي شوي مدور أكتر، وبردوها كرمال أكيد تتكاثر. أول شي بدي أعمله إنه غسلهم كتير منيح بالمي. برجع بحطهم بطنجرة، أكيد بحط غمرن مي للسلطعين، وبدي ملح المي كتير. يعني مثل ما شايفين أنا حاطة هون ملعقتين كبار من الملح، لأنه لازم المي تكون مالحة مثل البحر. هالخطوة ضرورية كرمال تكون طعمة اللحمة كتير طيبة. هلأ بدي حطهم على النار وبدي حط لهم الباقة العطرية، وهي بتتألف من كم ورقة غار وكم عود قرفة، جزرتين مقشرين ومقطعين، بصلة مقشرة ومقطعة، وحطيت أنا من عندي حبتين توم كمان فرمتهم ناعم، وحامضة غسلتها وقطعتها. بضيفهم على الكراب، بقلبهم معهم، وهيدول هلأ رح يعطوا الكراب نكهة ولا أشهى من هيك. هلأ أنا عم يغلي الكراب معي وطلعت الزنخة على الوجه، فضروري إني شيل كل الزنخة اللي موجودة على وجه المي. في أشخاص بيتركوا الزنخة ما بيشيلوها لأنه بيكبوا المي. أنا بحتفظ بالمي لأنها كتير مغذية وطعمتها كتير طيبة، وبعمل منها وصفات أو شوربة أو صيادية. هلأ كل شي علينا نعمله من لما تغلي المي إني عير 8 دقايق، ومن بعد 8 دقايق بطفي عن الكراب. إذا كانوا حبات الكراب اللي عندكم حجمهم أكبر من هولي بكتير، بدكم تتركوهم ساعتها شي 10 دقايق أو ربع ساعة. بطفي النار وبدي أشيل هلأ حبات الكراب وحطهم بجاط فيه تلج. الهدف من هالخطوة انه ما خلي لحمة الكراب او السلطعون تستوي زيادة عن اللزوم، يعني تنهلت، ما بدنا اياها تنهلت. بالنسبة للمرقة أنا بصفيها من الباقة العطرية وبحطها بتبروير، يا دغري بستعملها يا بفرزها لوقت لاحق. ورح أبقى أنزلكم كمان فيديو على الشانل عن وصفة كتير طيبة بعملها من مرقة الكراب. وهيك بتكون وصفتنا صارت جاهزة للتقديم. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم. ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب كرمال ما يروح عليكم كل شي مننزله، وكبسوا الجرس كمان كرمال يوصلكم تنبيه لما ننزل أي شي جديد. وباي باي.